بابا. ايه بابا. لو ما كان، لو انت ما كنت من سوريا، اي دولة كان بدك تنتمي لها؟ ما بدي انتمي لاي دولة. طب ليه؟ كل الدول على عيني وراسي، بس سوريا لو ما كانت موجودة ما كان في حياة، ولا كان في بشر، ولا كان في حضارات. طيب. بتعرفي ليش؟ ليش؟ لأنه سوريا هي أقدم عاصمة مأهولة بالسكان. طب ماشي. منا انطلقوا البشر. طيب. ومنا انطلقوا الحضارات. اسمح لي احكي. وكل شيء طلع من سوريا. اسمح لي احكي. تفضلي. لو انت كنت فاقد الذاكرة، لو ما كان بتعرف شو يعني سوريا، اي دولة كان بدك تنتمي لها؟ سوريا. طب لو انت كنت ما تعرف شو يعني سوريا، فلسطين، تركيا، فرنسا، امارات، لبنان، كل الدول على عيني وراسي، تونس. بس سوريا ما راح افقد الذاكرة عنها، راح تضل بذاكرتي، راح اضل افتخر. ليش هالقد بتحبها؟ وانتمي اني سوري. ليش هالقد بتحبها؟ لانه هي بلدي، هي وطني اللي مستحيل انساه. طيب طيب طيب، لو انا عم بسألك سؤال يعني بعرفك مستحيل. طب بعرفك انت.